السلام عليكم، مرحبا بيا معكم مره اخرى. اليوم ان شاء الله نجاوب على الاسئله ديالكم اللي طرحتوا لي على الرضاعه الطبيعيه، وهاد المره باللغه العربيه. نهار الثلاث كنت جاوبت لكم على الاسئله ديالكم اللي اختاريتوا ان الجواب عليها يكون باللغه الفرنسيه. باغ كونطخ ما عرفتش واش غتسمعوني ولا لا. دغيا هذا كمسا. وريزي ما عرفتش واش تسمعوني دابا ولا ما تسمعونيش. بون جو بونس كو لا سي بون. اذا مره اخرى السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نجاوب على الاسئله ديالكم بالعربيه. نعاود نفكركم جميع الاسئله ديالكم حول الرضاعه الطبيعيه يمكن لكم تصيفطوهم ليا على الواتساب 06 96 03 09 ونجاوب لكم عليهم ان شاء الله كل خميس من 4 ل4 ونص. نهار الثلاث كي كنا قلنا هو الاجابه على الاسئله باللغه الفرنسيه، واليوم الخميس الاجابه على الاسئله باللغه العربيه. قبل ما نزيد نطول عليكم نمشيو مباشره للاسئله اللي كاينين. السؤال الاول ما ذكرتش الاسم ديالها، بعرفكم بداو تقولوا لي الاسماء ديالكم باش تعرفوا انني فريمون جاوبت على السؤال ديالكم. بداو تقولوا لي عفاكم الاسم ديالكم فاش تطرحوا السؤال. اذا هنا عندنا السيده اللي سولات هذا السؤال هذا ما ذكرتش الاسم ديالها، ولكن غادي اكيد تعرف غادي تعرف راسها من السؤال. اذا قالت ان الطفل ديالها عنده 4 شهور وما بقاش كيقبل الثدي من مورا ما عطاوه الرضاعه في الكلينيك، ومن هذيك الساعه وهي كتيري الحليب ديالها وكتعطيه ليه في الرضاعه، وكانت كتقدر تيري استغفر الله، وكانت كتقدر تيري حتى حوالي 300 مليلتر في اليوم. كانت كتكمل بالحليب الاصطناعي. هذه واحد شويه رجعت للخدمه ديالها، ولا لاكتاسيون ديالها ولا الانتاج ديال هذا الحليب نقص بزاف، وبالتالي ما بقاتش كتسد الحاجيات ديال الطفل ديالها ولو جزئيا. على حسب ما قالت في السؤال ديالها حوالي 140 مليلتر اللي كتقدر تيري بلوتيغلي. وهاد السيده هادي سولات جوج ديال الاسئله، هو واش سي انتريسون، واش كاين عنده شي معنى انها تكمل الرضاعه واخا الكميه ديال الحليب قليله، واش الطفل ديالها غادي يستافد من المناعه اللي كاينه في الحليب ديالها. والسؤال الثاني ديالها هو كيفاش ممكن انها تطلع الانتاج ديال الحليب ديالها. دونك هنا جوج الاسئله سوف نجاوب على كل واحد فيهم بوحديته. السؤال الاول هو واش يمكن لك لا تكملي الرضاعه ديالك واخا عندك ما بقاش عندك بزاف د الحليب، واخا عندك شي شويه. هو كلشي فضل، جوج قطرات حسن من قطره، وقطره حسن من والو، وكاس حسن من نصو، وكلشي حسن من والو. اذا شحال ما واخا تكون هي قطيره، راه هذيك القطيره ماشي غنقول فيها الخير والبركه تبارك الله. زعما واخا يبقاو عندك هي داك لي بوتيت قلت لي تيخرجوا مره ما تحرميش الطفل ديالهم منك، لان كيكونوا غنيين بالمناعه وحتى العناصر الغذائيه. جواب المباشر هو كاين هنا انك تكملي الرضاعه واخا يكونوا بقاو غير شي قطيرات. نرجع دابا للسؤال الثاني، هو كيفاش تقدري تطلعي الانتاج ديالك ديال الحليب. هو كتبقى طريقه رقم 1 هو الطفل ديالك تحطيه في الثدي. بما ان هذه القضيه هذه استعصات عليك، يعني الطفل ما بقاش كيقبل الثدي واختاريتي انك تكملي بلوتيغ اليتمون، او لا انك ترضعيه بانك تجبديه او تشفطي الحليب ديالك بلوتيغلي ومن بعد تعطيه ليه في الرضعه. يعني في هذه الحاله عندك لو تيغلي او الشفاطه ديال الحليب هي اللي كتحل محل الطفل ديالك. فهنا مهم ان صاحبي مع شي تيغلي مزيان. ما غاديش نذكر هنايا العلامات التجاريه، والا كاينين دي تيغلي في السوق اللي هما مزيانين. ايديالمون
ان الكتريك لان غادي سينو غادي تمسكلي مزيان لافون برا والبيسيبس. دونك خصك ان تيغلي اللي كوميم يكون روبوست ويكون افيكاس. واللي فاش تكوني كتيري ضروري انك تيري الي اون فادير كل واحد ساعتين 3 السوايع في النهار، وضروري تبروغرامي واحد التيراج في الليل. واخا الطفل ديالك يكون ناعس ضروري انك تبروغرامي واحد التيراج في الليل. علاش هذاك التيراج في الليل؟ لان في الليل كتكون الكميه ديال واحد الهرمون اللي هو البرولاكتين اللي هو المسؤول على الانتاج ديال الحليب كتكون طالعه بزاف، وبالتالي ملي كتيري الحليب ديالك في هذيك الوقيته تما فين كيولي عندك الانتاج اكثر. اللي مهم ايضا هو انه يوليو عندك لي تيراج في نفس الوقيته، يعني غادي تخلقي سكانابيل دي تي تي فيكتيف، يعني رضعات وهميه. يعني كتبروغرامي الثدي ديالك على انه ينتج الحليب في واحد الوقيتات مبينين، يعني مثلا مع 8 الصباح، مع 10 الصباح، مع 12 النهار الى اخره. حاولي انك دائما تيري في نفس الوقت. ايضا حاولي انك تفضلي انك تشفطي الحليب ديالك، واخا يكون مدة قصار ولكن يكونوا بزاف المرات في النهار. جو ميكسبليك. عوض لي مثلا غادي تيري نص ساعه 4 المرات في النهار، الافضل انك تيري 4 ساعات 8 المرات في النهار، لان هذيك لا ستيمولاسيون، الاهاجه او الاثاره ديال الثدي كل شويه ديال الوقت، هذيك هي اللي مهمه اكثر من الوقت اللي غادي تدوزيه في انك تجبدي الحليب من الثدي ديالك. كنتمنى ان هذه النقطه هذه تكون واضحه. الحاجه الثانيه باش تعاوني ان تردي الانتاج الحليب ديالك هو انك ترتاحي شي شويه. قلتي انك ملي رجعتي للخدمه بان لك ان حليبك نقص بزاف، حاجه طبيعيه، لان ملي كنرجعوا للخدمه كيكون له ستريس ديال الخدمه، كيكون عاود العيا، كيكونوا بزاف ديال الحاجات. فمهم اننا نعطيو لراسنا واحد شي شويه ديال الوقت ديال الراحه، واخا يكون هي واحد 10 دقائق في وسط النهار او 4 ساعه. واخا حتى في الكرسي ديالك تقدري تجلسي تسدي عينيك شي شويه، ديري تنفس عميق غير باش تعطي لراسك واحد الفرصه ديال ان دو ديستريسي وانك تنقصي شويه التوتر. هذا تيعاونك بزاف باش ان الحليب ديالك يكون كثير. نادي هذا الاول دوزنا 7 دقائق دابا صافي، ما تعطلتيش هاد المره بحال نهار الثلاث. والحاجه الثالثه ديال كيفاش يمكن لك انك تكثري لا لاكتاسيون ديالك. كوكو هدى، الله يوفقك، ميرسي بوكو، سي جونتي. اوف ما تقلتش، لا صافي ما تقليش، صافي راه ديما الربعه الثلاث والخميس مع الربعه. هدى انا ملي تنشوفك هنا اكثر ما تنسمعك في بلاصه اخرى. المهم الحاجه الثالثه قلنا باش ان اوغمونطي لا لاكتاسيون ديالك هما سكونابيل لي غرين غالاكتوجين، اولا ما عرفتش شنو الاسميه ديالهم بالعربيه في الحقيقه. نزيدهم على لا ليست اللي كنت قلت لكم نهار الثلاث غادي نوجدها لكم. غرين غالاكتوجين نقلب لكم عليها بالعربيه. المهم من الحاجات المدره للحليب كاينين بزاف ديال الاعشاب اولا بزاف ديال لي غران، ما عرفتش شنو هما لي غران، ما بغاوش يجيوني شنو هما بالعربيه. المهم بزاف ديال الحاجات اللي كيعاونوا في الادرار ديال الحليب، منهم الحلبه مهمه بزاف وخصوصا في هذه الحالات ديالك. علاش؟ لان الحلبه عندها واحد الخاصيه ديال ان الجسم ديالنا كيكونفونديها مع لا برولاكتين. المهم كاين واحد لو بروسيسوس اللي كيخليها انها هما الحبوب. شكرا حسنة، الحبوب مدرة للحليب، شكرا جزيلا. ديرك صافي الحبوب، شكرا جزيلا. مع الله الا لا يخطيكم عليا. قلت لكم كاينين بزاف ديال الحبوب مديره للحليب، منهم الحلبه. الجسم ديالنا دي فوا ماشي دي فوا لا موليكول ديال الحلبه في كو ان الجسم كيحسب ليه كو سي دو لا برولاكتين، واذا كيولي هو كيدير الخدمه اللي غادي يديرها كون كانت عنده لا برولاكتين. هو بطبيعه الحال ما يمكنش نبقاو نكذبوا على الجسم ديالنا دائما، ما يمكنش نبقاو نعطيو غير الحلبه بلا ما نجبدوا هذاك الحليب، لان غيعيق بينا شنو تنديرو. ولكن مهم اننا نعرفوا ان الحلبه مهمه في هذه الحالات هذه ابوتي دوز.
كاينين دراسات اللي تيقولوا حوالي 4 غرام في النهار في الحاله ديال اننا كنحاولوا نردوا لا لاكتاسيون ديالنا. كنتمنى انني نكون جاوبت على السؤال ديالك. الا باقي احتاجيتي شي اضافه عاود قوليها ليا سور واتساب ونعاود نجاوبك عليها الخميس المقبل ان شاء الله. ندوزو للسؤال التالي. السؤال الثاني ناخذ السؤال ديال فاطمه الزهراء اللي سولته هنايا اون ديريكت، قالت لي ولكن دابا فاطمه الزهراء تتغشي دابا اليوم العربيه. النافع ايضا اناديا مزيان اللي قلتي لي هذه الجمله هذه. النافع حتى هو تيعاون في لا لاكتاسيون، ولكن كاينين دراسات اللي تبتوا ان باش ان السيده ترد الحليب ديالها الحلبه كتعطي نتائج احسن من النافع. والا النافع ايضا الكمون البلدي كاين بزاف ديال لي غران اللي كيعاونوا باش ان السيده ترد الحليب ديالها. ماشي مشكل فاطمه الزهراء جاوب على السؤال، واخا المهم نقراه بالفرنسي وجاوب عليه بالعربيه. Quand je mets ma fille au sein, elle tète très bien vu que la sage-femme m'a dit que la position est bonne. Je la sens téter fortement mais elle dort rapidement. Je la stimule aussi mais dès que je la mets au lit, elle réclame et quand je donne le biberon, elle le boit réveillée sans aucun problème et après elle dort profondément. المشكل ديال دابا هذا السؤال هذا كيتطرح عليا بزاف ديال المرات وانا نجاوبك عليه ما غاديش ندخلوا بزاف في التفاصيل ديال هذا السؤال لان سينا غادي يخصنا واحد الساعتين الا ما قلنا غير لهذا السؤال هذا بوحديتو. المشكل اللي ماشي مشكل دابا اون طوندونس اننا كنقارنوا الرضاعه بالثدي بالرضاعه بلو بيبرون. هما راه جوج الحاجات اللي كومبليتمون ديفيرونت، ما كاين حتى شي علاقه بيناتهم. ولكن باغ ريفلكس وباغ بزاف ديال الحوايج ولات عندنا لابيتود اننا تنقارنوا بيناتهم. لو بيبرون كيهبط دغيا، هذاك لو فيت انه تيهبط دغيا ما تيخليش الطفل انه ينعس، لان الطفل ما كيدير حتى شي مجهود غير كيسرط. دونك صعيب انه ينعس الا كان باقي فيه الجوع، بخلاف الا كان كيرضع خصو يدير مجهود باش يخرج هذاك الحليب. دي فوا كيغلب عليه النعاس طبيعي، راه كنشوفوا كاع وليدات كيكونوا كياكلوا زعما حتى كيكبروا شي شويش كيبداو كياكلوا واحد الوقيته تيغلب عليهم النعاس حتى كيطيح لهم راسهم تيعاودوا يفيقوا ياكلوا شي شويه ويعاودوا ينعسوا. هذا امر طبيعي. بحال اللي كنت قلت في لو لايف ديال نهار الثلاث، قلت لكم الاطفال عندهم بزاف ديال لي بوطون بزاف ديال لي بوطون. كاين هاد لو بوطون هذا اللي هنا ملي الطفل كينعس اللي كنوركو على هنايا كيعاود كيرجع تيرضع بحال ما عمرو ما دارش، ما عمرو زعما بحال ما عمرو ما حبس. كيعاون ايضا ان دير لا كومبريسيون مامير، يعني كتورك على الثدي ديالك باش انه يخرج واحد لو جي ديال الحليب باش كيعاون عاوتاني بحال في لو بيبرون. الا بغينا نرجعوا نقارنوا بلو بيبرون ملي كيتخواليه فمو ملي كيتخواليه فمو كيعاود يرجع تيرضع من الاول. ملي كتحطي لو بيبي ديالك تيفيق وتيبدا تيبكي، هذا ما تعنيش بالضروره انه باغي يرضع، ان الجوع هذاك. كاينين مرات عديده الطفل كيكون باغي غير هذيك الهزه ديال ماما ولا ديك الهزه ديال باباه، هذيك كتريحو ولذلك فاش كتحطو كيبدا يبكي، حاجه اللي طبيعيه. غير فاطمه الزهراء استمري انك تعطي الثدي عند الطلب، هذه احسن طريقه باش انك تنجحي الرضاعه ديالك. الاول صعيب شي شويه، ولكن اون فوا كيفوتوا على نقولوا لك 3 شهور الاولى كيبداو الامور تتحسنوا شويه بشويه. فاش كيسالي العام الاول في الغالب كتلقاو لو ريتم ديالكم وكل شيء كيكون مزيان. غير هذا الاول هذا شويه صعيب وخص واحد شويه ديال الاراده، وداكشي علاش حنايا هنا كاملين باش نتعاونوا باش نعطيو لبعضنا البعض واحد لو كود بوس باش اننا نقولوا لكل شيء انك راه ماشي بوحدك، راه عادي هذاك الشيء اللي كدوزي فيه وسافا باسي و لو ميور ايت ا فينير. السؤال الاخر اللي وصل هو السؤال ديال الهام، وهو بخصوص العوده للعمل. هي كتقول ان هي كتسول على الصديقه ديالها، تتقول ان الصديقه ديالها غادي ترجع للخدمه وما عرفتش كيفاش دير الحليب ديالها. لا شكر على واجب فاطمه زهراء. كيفاش غادي دير؟ سهل جدا. غادي نزيد لراسي الواجبات عاوتاني، نحط لكم لو طابلو ديال الكونسيرفاسيون. انا كنقيد كلشي باش ما ننسى حتى حاجه.
اذا قلت لكم كيفاش ممكن تخبي الحليب. كاينين اوقات باينين ديال كل حليب على حساب فين تخبى، كيفاش ممكن شحال ممكن يصبر. الا بقى غير هنا محطوط في وسط، زعما غير في وسط، ما كاين لا ثلاجه لا حتى شي حاجه، كيقدر يبقى ما بين 4 سوايع و 6 سوايع على حسب درجه الحراره. الا كان محطوط في ان ساك ايزوتيرم يقدر يبقى حتى ل 15 ساعه. الا كان محطوط في الثلاجه عنده 8 ايام الا كان في الداخل ديال الثلاجه. الا كان في لو كونجيلاتور اللي كيكون مع الثلاجه عنده حوالي 6 شهور، ما بين 4 شهور 6 شهور على حسب الدرجه ديال الحراره ديال المجمد. والا كان في المجمد المنفصل، هذاك لو كونجيلاتور الكبير اللي تنحطوه في الغالب في السطح، كيبقى فيه حتى 12 شهر. دونك هادو ارقام اللي باينين. باش انا غادي نحط لكم واحد لو شيما من بعد سور لا باج ديريكتومون، باش يقدر يبقى عندكم تصويره تخليوها عندكم في التليفون ديالكم، ولا تامبريميوها وتحطوها تصبوها في الثلاجه فين ما بغيتو، في البيرو ديالكم ايتترا. غير هو هذا السؤال هذا مهم اننا نذكروا فيه، ان كاين بعض الاطفال اللي كيرفضوا انهم ياخذوا الحليب ديال الام ديالهم من بعد ما كتيريه. ماشي حيت خايب، ماشي حيت مهم. كاين بزاف ديال الحاجات اللي كيقدروا يخليهم ما ياخذوش الحليب، نقدروا نرجعوا لهم من بعد. ولكن اليوم بغيت نركز على واحد الحاجه بالضبط اللي هي لي ليباز. اشنا هما؟ دونك غير نعاود باش نحط الحاجه في لو كونتكست ديالها. كاينين اطفال اللي كيرفضوا انهم ياخذوا الحليب ديال الام ديالهم من غير مباشره بالثدي، يعني في الكاس او لا بالمعلقه او لا في الرضاعه الى استدعى الامر. تيرفضوا حيت كيجيهم فيه واحد لو غو ما زوينش. دايوغ الا هزيتي انت هذيك القرعه ديال الحليب وشميتيها، كتشمي فيها بحال ريحه السفوريه اولا بحال ريحه الصابون اولا البيض خاسر اولا. المهم كل وحده شنو هي الريحه اللي كتبان ليها في هذاك الحليب. اشنا هي هذيك الريحه؟ هذاك الحليب ما خاسرش، هذاك الحليب صالح للاستعمال. اشنا هي هذيك الريحه اللي كاينه في هذاك الحليب؟ الوغ الحليب ديال الام فيه بزاف د المكونات. من المكونات اللي كاينين في الحليب ديال الام هما لي ليبيد هما ليدام ديال الحليب، يعني هي لا ماتيغ غراس. الوغ كاينين وهذوك لي ليبيد كيفاش كيتهضموا؟ كيجيو واحد لي زانزيم كيقطعوا هذوك لي ليبيد دو فاصون ان دوك لي ليبيد كيوليو سامبل وكيوليو ساهل، وهذاك هو الهضم ديالهم. هذوك لي الحاجات اللي كيهضموا لي ليبيد سميتهم لي زانزيم، ولي زانزيم اللي كيهضموا لي ليبيد ديال الحليب سميتهم لي ليباز. تفهمنا؟ دونك لي ليباز هما لي زانزيم اللي كيهضموا لي ليبيد. الحليب ديال الام تيكونوا فيه لي ليباز، ما تيكونوش فيه غير لي ليبيد، كيكونوا فيه حتى لي ليباز. يعني الحليب ديال الام فيه الحليب وفيه اللي يهضموا. بعباره اخرى الحليب كيهضم راسو، عرفت كتجي شويه في شكل، ولكن الحليب كيهضم راسو. فملي كتعطي الطفل ديالك الحليب مباشره من الثدي، كياخذ الحليب، تياخذ لي ليبيد، تياخذ لي ليباز، وهذا كيخلي ان الحليب كيتهضم بسرعه في الكريشات ديال الطفل. جوسك لا ما كاينش مشكل. فين كيبدا المشكل؟ المشكل كيبدا في ان ملي كيتير هذاك الحليب اون فوا كيخرج لاكسيون ديال لي ليباز كتبدا، يعني لي ليباز كيبداو يديروا خدمتهم، كيبداو يهضموا الحليب واخا مازال ما شربوش الطفل. فملي كيبداو كيديروا الخدمه ديالهم، يعني كيبداو كيهضموا هذاك الحليب، بزاف ديال المرات هذيك العمليه ديال انهم كيبداو يهضموا الحليب كيخلي ان الحليب كتولي فيه هذيك الريحه ديال الصابون. فهذاك الحليب اللي فيه ريحه الصابون ماشي حليب خاسر، ماشي حليب رايب بحال اللي سمعت شي مرات، غير حليب بدا كيتهضم. دابا كاينين الاطفال اللي كيقبلوا هذاك الحليب بارسيالمون ديجيري، يعني مهضوم نسبيا. كاينين الاطفال اللي ما كيقبلوش، خصوصا الاطفال الكبار. مازال الاطفال ديال 3 شهور 4 شهور كنقدروا نتعداو عليهم، كنقدروا نتكرسوا عليهم، هما كياخذوا كلشي. ملي تيبداو يكبروا شي شويه، ملي كيبداو يوصلوا 6 شهور 8 شهور حتى العام، كيقدروا يبداو يرفضوا. الحل اشنا هو؟ لان كاينين دائما حلول. الحل هو اننا نديزاكتيفيو لاكسيون ديال لي ليباز. اشنا هي نديزاكتيفيو لاكسيون ديال لي ليباز؟ هي انه هادوك لي ليباز نحيدوهم ما نخليوهمش يخدموا. الخاصيه ديال هاد لي ليباز هو انهم كي ils sont détruits. ما عرفتش شنو هي عاوتاني détruits بالعربيه، انا غنلقاها.
مهم ما كيبقاوش يخدموا في درجه حراره ديال 60 درجه. يعني ملي كتوصل 60 درجه كيدمروا. انا لقيتها كيدمروا لي باس درجه حراره ديال 60 درجه. فخصنا هذاك الحليب نطلعوه لدرجه حراره 60 درجه. اللي بون كوينسيدونس هو ان لي كومبوزونط اليمونتير، يعني ان المواد الغذائيه ديال الحليب ما كتدمرش في 60 درجه، غير لي باس اللي كيدمروا في 60 درجه. فخصنا نهزو داك الحليب ديالنا نسخنوه حتى يوصل ل 60 درجه، وملي يوصل 60 درجه ديك الساعه نقدروا نخبيوه نكونجليوه نديروه في الثلاجه اللي بغينا. شنو هي 60 درجه؟ يا اما يكون عندك ان ترمومتر اللي تخشي في الحليب ملي يوصل 60 درجه تحيديه من فوق العافيه، اولا الا ما عندكش وما كاينش لاش ديري هاد الانفستيسمون هذا، اون فوا يبداو دوك البقيلات في الجناب ديال الحليب نحبسوا ونطفيو العافيه صافي. هذاك هو لو سين ديال انه وصل ل 60 درجه. جو بونس انني جاوبت على هذا السؤال هذا الثاني. ندوزو للسؤال ديال هاديه. جيسبر كو تو فا بيان، جيسبر كو الوليدات ولاو لاباس عليهم، جيسبر كو صافي داس لا برونكيوليت. alors s'il te plaît mon fils tète tout le temps et ne veut rien manger que le sein et la nuit ne dort pas, il a 6 mois et demi. هاد السؤال هذا ما نعرفش كيفاش نقنعك. هو 6 شهور. نعاود نفورموليري السؤال بالعربيه. اذا هاديه كتقول ان الطفل ديالها ديال 6 شهور ونص كيرفض انه ياكل وكيبغي غير انه يرضع كل شويه. ابتداء من 6 شهور يمكن لينا ندخلوا غذاء تكميلي للطفل. هذا ما كيعنيش اننا مجبرين اننا ندخلوا غذاء تكميلي للطفل. بزاف ديال الاطفال كيقدروا ما كيكونوش مستعدين انهم ياخذوا ماكله اخرى من غير الحليب، وكاينين كاع اللي حتى واخا كياخذوه في هذوك ال 15 يوم الاولى او 3 سيمانات الاولى كيرجعوا عاوتاني اون فوا كيفوت هذاك ليليمون دو سوربريز. ني فوا كيهبط هذوك اون فوا كيكتشف داكشي اللي قدامه صافي كيبغي يرجع للحليب، ما كيبقاش يبغي ياكل. النصيحه اللي يمكن ليا نقول لك هو خليك كتعطي الطفل، حاولي تخلي الطفل ديالك دائما قدمي ليه الماكله وخليه هو يعزل غادي ياكل ملي غيكون مستعد ياكل. والمهم هو انك نتيا ما تستريسيش، لان لو ستريس ديالك غادي دوزيه ليه ولا دوزتيه ليه ça par contre ça peut poser problème. C'est bon Hadia, j'espère que الجواب ديالي était satisfaisant. و دو توت فاصون لا فيديو اللي كنت درت مع مريم راه فيها هضرات بزاف على هذا لو كوتي هذا. انا نعاود نطلع لكم لا فيديو ونعاود نبارطاجيها، نعاود نزيدها في الواجبات اللي عندي. سيروا انا نبقى نعمر في هادشي وانتم تمشيو دوزوا الويكاند وانا نبقى خدامه. ناديه كنجاوب على لي كيسيون ديال الواتساب ولا كيسيون اللي كاينين هنايا. شنو ندير لي كيسيون ديال هنا ما نجاوبش عليهم؟ اختي انا ولدي كنردعو وما كيشبعش. الوغ كوثر اشنو كتعني كترضعيه وما كيشبعش؟ شنو اللي كيخليك تقولي ما كيشبعش؟ جاوبيني عافاك على هذا السؤال، وبين ما تجاوبيني انت على هذا السؤال هذا ندوز انا نجاوب على سؤال اخر اللي كرضع بزاف. بما جاوبتيني كوثر شنو اللي كيخليك تقولي ان الطفل ديالك ما كيشبعش، نرجع نجاوب على واحد السؤال ديال الواتساب. ونفكركم انكم يمكن لكم تصيفطوا لي الاسئله ديالكم على الواتساب باللغه العربيه باللغه الفرنسيه كنجاوب لكم عليهم نهار الثلاث من 4 ل 4 ونص، والاسئله بالعربيه كنجاوب لكم عليهم نهار الخميس من 4 ل 4 ونص. الاسئله صيفطوهم لي سور واتساب 06 96 03 09 09. كثر بالله ما تشيلي بحال الا ما كيشبعش. دونك نفس السؤال بحال كوثر ناديه، شحال من كوش في 24 ساعه؟ دونك نمشي نعاود نجاوب على السؤال ديال رباب اللي كتقول انها يلاه ولدات وكتعاني من تشققات في الثدي ديالها
وعاوتاني نفس السؤال تقريبا ديالكو ديال ناديه وديال كوثر، اللي هو ان الطفل ديالها ما كيشبعش وكتحتاج انها تعطيه مكمل الرضاعه ديال الحليب الاصطناعي. مالو شكرا نعيمه، الله يجازيك بخير. Yasser, salam alaikum, je reprends le travail après 14 semaines de congé de maternité, je vais absenter toute la journée et j'ai donc pas assez de stock. Donc je serai obligée de commencer la diversification, Inch'Allah, de le travail après. Là, شوفي أم ياسر غلط انك تبداي الماكله حيت ما عندكش الوقت باش حيت تو اوبليجي انك ترجعي للخدمه، لان المشكل اللي غيكون الا بديتي الماكله في 4 شهور. الماكله هي واحد المرحله اللي ابارونتير خصنا حتى هي نعطيوها حقها، هي ماشي واحد الحاجه ديال بحال كنعتبروا ان الطفل هو دوفيس غادي ياكل وغادي غير نكملوا به. لا، هذا خطا كبير، لان المشكل اللي غيطرا هو ان ممكن الطفل ديالك يرفض الماكله الا كان باقي ما مستعدش، وهنا ما غاديش يرضع وما غاديش ياكل حتى هو. اللي يمكن نصحك به، ما عرفتش انا امتى غادي ترجعي بالضبط للخدمه، هو جوستومون انك ديري ان ستوك. بداي من دابا نهضروا، الا بغيتي نهضروا في التفاصيل ديال كيفاش قادي لو ستوك ديالك. لو ستوك اللي تري فوزابل، الا كانت باقي عندك مثلا واحد السيمانه ولا هذا، راه سيمانه ان شاء الله كافيه باش تبداي بان ستوك، غير باش ما تروليش زيرو. لكن ممكن جدا انك ترولي، زعما انك تبقاي بستوك زيرو غير باش تكوني انت مرتاحه. يمكن لك يمكن لك يكون هذاك ان ستوك، والا ماشي ضروري لو ستوك. بقات لينا 3 ديال الدقائق، غنخلينا نجاوبوا على هذا السؤال الاخر اللي ديال رباب، واللي فيه ايضا ديال كوثر وديال ناديه. واخا ناديه تبارك الله انت هادشي راك تبارك الله وليتي معلمه في لو دومين. لابيتي ديال لي زانفون الديف، حنا نمشيو للفرنسا، بغيتي نرجعوا للعربيه. الشهيه ديال الاطفال كتختلف على حسب كل طفل. كاين اللي كيبقى يرضع النهار كامل، وكاين اللي غادي يبقى كاين اللي غيرضع 5 دقائق ويمشي في حالاته. غير هو جوج الحاجات اللي مهمين اننا نعرفوهم باش نكونوا متاكدين. هو كمان مهم اننا نعرفوا واش الطفل ديالنا كياخذ كفايه ديالو ديال الحليب ولا لا. الحاجه الاولى اللي خصنا نردوا ليها البال هو شحال كيخرج من الطفل ديالنا. خصنا نشوفوا داكشي اللي كياكل مقارنه مع داكشي اللي تيخرج. خصنا نردوا البال هذا الخروج ديالو. سمحوا لي ما غاديش يمكن لي مازال نجاوب على اسئله اخرين، لان الوقت دابا 4 و28 دقيقه، باقا 2 دقائق باش يسالي لو لايف. خليو الاسئله ديالكم ونجاوبوا عليهم ان شاء الله الاسبوع المقبل. فقلت لكم خصنا نراقبوا اشنو كياكل الطفل ديالنا مقارنه مع الخروج ديالو. الطفل اللي كيرضع كفايه ديالو من الحليب كيعمر 5 حتى 6 ديال لي كوش في النهار بيبي. شنو هما 5 حتى 6 ديال لي كوش في النهار عامرين؟ يعني فيهم حوالي 6 ديال المعالق ديال الماء في كل كوشه. دونك الا كان هذا القياس، يعني في النهار حوالي 30 معلقه ديال بيبي في لي كوش، يعني ان الطفل خدا كفايه ديالو من الحليب وما عندكم مناش تخافوا. واخا يبان لكم انه راهو ما شبعش. الحاجه الثانيه هو اننا خصنا نشوفوا كاكا ديالو اولا البراز ديالو خصو يكون في لا تيكستور. وهنا عاوتاني غندير لراسي خدمه اخرى باش نوريكم لي تيكستور ديال لو كاكا ديال ان بيبي كيفاش خصو يكون. دونك لو كاكا ديال البيبي خصو يكون فواحد اللون اللي انا غنبارطاجيه معكم باش تشوفوا كيفاش خصو يكون. الا كان في هذاك اللون راه طبيعي، الا ما كانش في هذاك اللون عاد كنقدروا نسوسبكتيو ان كاين شي مشكل في شي بلاصه. النقطه الثانيه اللي بغيت نشير ليها واللي عليها غادي نختم هذا لو لايف هذا ان شاء الله، هو واحد الحاجه اللي سميتها لي بيك دو كرواسونس، اللي ما عرفتش نترجمها بالعربيه ونخليوها هكاك. لي بيك دو كرواسونس، لي بيك دو كرواسونس شنو هما واحد الفترات اللي كيكون فيهم الطفل كياكل اكثر من العاده، واللي كيجيب لينا الله انه الطفل ديالنا ما شاء الله تياكل واحد الشكل خيالي جدا.
لي بيك دو كرواسونس عندهم اللي مزيان فيهم هو ان عندهم وقيتات، يعني نقدروا نعرفوهم كيتبعوا واحد القاعده ديال 3 6 9 12 15 يوم، شهر، يوم، اسبوع، شهر، سنه. كنقترح عليكم اننا نخليو هذه النقطه هذه باش نفصلوا فيها ان شاء الله الاسبوع المقبل، لان الوقت انتهى، الوقت كيدوز دغيا في الحقيقه. ما ظنيتش انه غادي يدوز بهذه السرعه هذه. نعاود نفكركم غير انه يمكن لكم تطرحوا الاسئله ديالكم نهار قبل، يعني نهار الثلاث نجاوبكم الاسئله ديالكم بالفرنسيه، ونهار الخميس نجاوبكم الاسئله ديالكم بالعربيه. يمكن لكم تصيفطوا الاسئله ديالكم في الواتساب على 06 96 03 09 09. شكرا بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في حاجات اخرين. السلام عليكم.